السلام عليكم. اليوم راح ندير معكم جاتو بلا نوات كوكو. وش راح نستغل هنا؟ عندي 250 غرام تاع لا مارغرين. تحبي ديري لا مارغرين تكون ذايبه شويه كيما انا هنا راني دايره سمن تاع الجاتو. راني دايره 250 غرام. نسحق 2 حبات بيض، واحد تاع خميره شيميك، لا ليفور شيميك نستحقها كيما راكم تشوفوا هنايا. تاع نورا نستحقوها هنايا. نستحق الفلون. اليوم راح نخدم بالفلون، حبيت باش تكون فيه الكو تاع لافاني. الفلون تاع لافاني مايزينا نستحق فيه، او نستحق سكر غلاسي نستحق كاس تاع 240 مليلتر. وهنايا نسحق نوات كوكو. حنديرها هنايا. نخلط المكونات اللي عندي كيما هنا اللي ذكرتهم. تحبوا في بلاصه السمن كيما هنايا انا دايره، تقدروا ديروا ثان الزيت، يعني ديروا كاس ونص زيت، عبر تاع السكر والعبر تاع الزيت. هنا يعني زدت السكر غلاسي، نزيد معاه بيضة كاملة، يعني 2 بيضات كاملين الصفار والبياض نزيدهم. نزيدهم للزوج. نزيد معاهم لا مايزينا هنايا راح ندير كيما تشوفوا هنايا درت كاس معمر مايزينا ثاني باش هي تطريها لي هاد المايزينا. هنايا درت كاس ثاني تاع نوات كوكو، يعني راني دايره كاع كاس. والزيت زدت هنايا نص كاس زيت باش يطريها، يعني راني درت كاع اللي طريو هذا القطع. وهنايا حبيت انايا، يعني هذا اختياري، درت الفلون تاع لافاني. يعني تجي سكري بزاف هذا الجاتو، مي يعني يتكل، ماشي زعما ما يتكلش ولا ما يتكل. هنايا شحال راني درت نص مارف تاع عشا تاع فلون تاع لافاني، ونزيد ليكستري تاع لافاني. كما قلت لكم الفلون يكون اختياري، تحبي ديريه تحبي ما ديريهش. هنايا راني درت كاع المكونات. دوكا ان راني حنبدا فيها بيديا. كما دائما نقول لكم تحبوا ديروها بالبيتران تحبوا ديرها بيديكم، مي يعني كي تكون كونتيتي كبيره يخدم لك بها البيتران مليح. اذا كانت كونتيتي غير شويه، يعني غير ما توسخي البيتران وقاعديك تعاودي تخدميها بيديك. هنايا نفتحها كاع يديك السكر، نذوب كاع يديك السكر في السمن تاعي اللي راهو عندي. كيما راكم تشوفوا هكايا باش يتفتح لي كاع يديك هذاك السمن اللي يتفتح لي كامل هذاك السكر اللي راني. وبورطون اني مصيراتو السكر قبل ما نديرو، مي هكاك يبقاو فيه هذوك الحبات اللي يكونوا فيه. نكمل نحل كامل كيما راكم تشوفوا هكايا بيديا، نعبز على العجينه تاعي كيما راكم تشوفوا هكايا. نكملها كاع يديكا وانا قاعده نفتح فيها. نكمل كاع هكايا حتى نحس بلي كاع تحلت لي السكر ذاب لي في السمن. يعني تقدري تحسي بيه وانتي قاعده تخلطي، صح تحسي بلي كاين نوات كوكو، مي السكر يكون باين. نبقى هكا نخلطهم بعيديك. دوكا نجيب الفارينه. نستحق كما قلت لكم نديروا الفارينه، وما نعرفش شحال نقول لكم الحساب سوا، يعني هي تتحكم فيك الفارينه، سا ديبون شحال ديري. نكمل
دوك راني درت الفرينه، ندير معها ثانيك وحده خميره الوفور شيميك، وحده تاع 20 غرام او يعني ساشيه تاع الوفور شيميك خميره كيميائيه. نبقى دوكا نصيرو باش الواحد يصير الفرينه خير. دوكا نبقى نخلط حتى تجيني عجينه هكا. مازال خاصتها الفرينه، فبتو لازم نزيد، لازم ما تعجنيش، غير بصبعتيك تخدميهم، غير بالصبع نفتحو هذيك نعجنو هذيك العجينه، ماشي بتبزه تاع الخبز وكاع. يعني طولت شويه في الفيديو، ما حبيتش نقطع منه باش تشوفوا بلي خرجت لي كيفاه خدمتها بلا ما تخسر بلا حتى حاجه. يعني كاين بزاف اللي يخافوا من الزيت، يقول لك بلي ما تخرج لناش لاباط وكاع، مي انا خدمتها بالزيت والسمن كما راكم شفتوا وخرجت لي ما شاء الله. نكمل هكايا، راهي سوا العجينه تاعي تقدر تكون لي نقدر نخدم بها واش حبيت، ماشي حتغلبني هكايا. هاي بانت لي بلي نقدر نخدم بها، باسكو انا حنديرها حربوش، يعني هاي جاتني سوا كيما راكم تشوفوا لهنا. انا حنديرها حربوش داخل ما درت فيه حتى حاجه، وكنبقى نسكن فيه نسيي باش يجيني سوا باش عايني. شفت القطع تاعو بعد ما نقطعو منضلش غنسكن فيه باش نقطعو اون فوا بور توت. هنايا كيما راكم تشوفوني خيرت الحبه، دوك نبقى نقيس عليها باش تجيني سوا وهي تبان لك اسكو تزيدي ولا تنقصي. هاي وين الحبه تاعي نسكمها غير شويه. تحبوا ديروا الشكل اللي حبيتوه، انا عجبني هذا الشكل انا درته. وهنايا يعني دايره ورق الشمع يعني بابي كويسون، راني دايرته باش ما يعينيش كي طيب، ما تعينيش الحبه تنحلي فاسيلمون. هنا ثاني انا نشبع فيها نسكمها ومن بعد هما على بعضهم باسكو راني دايره فيهم الخميره، يعني حنيتو يتنفخولي. نكمل كاع الحبات اللي راهم عندي. هنايا هذه جاتني كبيره نقص فيها. الكيسان هذو ديرتهم باش يعاونوني باسكو البابي كويسون قاعد كيكون هو لوشتو كفايه يكون، الوغ هذيك نحب نديرهم باش هو يعاوني بلا ما نظل نلعب مع البابي كويسون. تحبوا ديروها كيما راكم تشوفوا هكايا شويه الخط معوج يعني معين، تحبوا ديروهم دي كاري كيما حبيتو، يعني الشكل اللي تحوسي عليه نتيا ديريه. المهم هذا ثاني شكل شباب بعد ما يطيب. هنايا نزيد حربوش واحد اخر نزيد ثاني نسقمو ونخدم به كما راكم تشوفوا. كي درتها بالزيت والسمن ما عيطنيش انني بدلت مكاريات كما كنتم تحبوا ديروا مكاريات، قلت لكم بلي درتها بالسمن ما عيطنيش. كاين بزاف اللي يقول لك السمن ماشي مليح ولا كونطرير تجيلكو خير. انا شفت بلي خدمت بالسمن وخدمت بالزبده وخدمت بالزيت، على شفت بلي السمن
والزيت يعني كيف كيف خير من الزبدة. يعني الزبدة كاع الأنواع سيتهم ما عجبونيش، مي تاع السمن يعطو نتيجة خير من نتيجة خير من تاع اسمحولي، يعطو نتيجة خير من تاع الزبدة، يعني لا مارغرين. هنايا نكمل كاع الحبات تاع الكاتو اللي عندي، ندخلهم يطيبوا. ندخلهم في الفرن، نكون شعلتهم قبل كي بديت نخدم في الحبات، راني شعلت الفوغ ونخليه يسخن بوكا ندخل فيه نطيبهم لتحت. هنايا ما عنديش الكونفيتور باش نديرو فوقها باش نطلي به نوات كوكو. واش راح ندير لهنا؟ عندي كاس تاع السكر مع كاس ونص تاع الماء، نديرهم كي شغل سيرو ونديرهم يتغلوا. كي يبدا يغلي لي نكون اني وجدت لهنايا، نكون وجدت الخلطه. هنا واش فيها يعني هذه بديل الكونفيتور. كي تكوني راح ديري تشبحي الكاتو تاعك. عندي هنايا مغرفه تاع مايزينا، نزيد معاها 2 مغارف حليب. هنايا درت مغرفه ونزيد شو نفتحها غير شويه، نزيد عليها مغرفه واحده اخرى، يعني مغرفه مايزينا نزيد معاها مغرفه تاع الحليب، ونبقى نخلط فيهم حتى تتحلي كامل هذيك المايزينا اللي راهي عندي. نسي نفتحها كاع يديك باش تخلي باش تتحلي داخل في السيرو اللي درتو، باسكو دوكا راني حنديرها في هذاك السيرو اللي راهو قاعد يحلي لي تاع الكاس تاع السكر مع 2 كيسان، يعني كاس ونص تاع الماء. هنايا شويه ما زهر. ودوكا هنايا نكمل نفتحها كاع يديكا حتى تتفتح لي، سينو تحبوا تخلطوها غير شويه ومن بعد ديروها بالصفايه هكايا باش تتاكدوا بلي ما كانش كاع الحبات تاع المايزينا في الخلطه هذه. دوكا هنا درتهم ونخليهم حتى يغليو. كي تبدا تغلي زدت لها دقيقه ونطفي عليها. هنايا بعد ما طفيت عليها شوفوا كيف خرجت لي، يعني نقدر نخدم بها. دوك تشوفوا كيف راح نخدم بها. زدت لهنايا بعد ما طفيت، زدت لهنايا واحد مغرفه، يعني مغرفه صغيره تاع ليكستري دو فاني، ونخلط باش يدخل لي هذاك ليكستري دو فاني في الخلطه هذه. يعني كونفيتور كي شغل الكونفيتور تاع المايزينا، ما بيش واش راح نسميه، مي هو اللي عاوني باش كملت الكاتو تاعي. هنايا بعد ما طاب لي الكاتو تاعي خليته محمرتوش بزاف. دوكا هنايا عندي نوات كوكو وعندي هذيك اللي راح نطلي بها. هنايا كيما راكم تشوفوا عاوني بانسو، نخدم بالبانسو ندهن به كاع يديكا الحبات تاعي، يعني من الفوقه كيما راكم تشوفوا هكايا ندير لها كاع يديكا دهنها بهذيك الخلطه ونديرها في في نوات كوكو. راني كثرت لهنا باش يجيني بزاف نوات كوكو، خير ما ندير مسحه واحده ويجي غير شويه نوات كوكو. هنايا راني درت بزاف نوات كوكو، يعني درت بزاف هذيك الخلطه باش نوات كوكو يجيني بزاف. وها وين الحبات تاعي. نكمل الحبات كيما راكم تشوفوا. دوكا وين الاخر الكاتو تاعي بعد ما كملته، سورتو كي يصبح يزيد يطرى. نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم، متنساوش تشتركوا في القناة تاعي لفيديو اخر ان شاء الله. سلام.